الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ما شاء الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله وسد جميل ما شاء الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
تكذبان ما شاء الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي